السلام عليكم. البداية كتشبه المراية، كتخلينا نشوفوا راسنا على حقيقتنا، ماشي بالطريقة اللي بغاو يشوفونا بها الناس، ولكن بالطريقة اللي بغينا نكونوا بها حنا. ما تنساش انه بعد كل خيبه، علاقة فاشله، مرحلة صعبه، كاينه بداية كتسناك. وهاد البداية ماشي فقط تغيير الظروف اللي دايرة بك، وانما تغيير داخلي. كتكتشفي القوة الداخلية ديالك وكتصالحي مع ذاتك. بصح البداية ماشي سهلة، ولكن ما تنسايش ما كاين ما احسن من الشعور انك وليتي حره وصاحبه قرار وكتبي قصتك بيدك. تقدري تطيحي بعد البدايات الصحيحة كتكون وسط الغبار، وسط الالم، وسط الدموع الساكته، ولكن انت في قرارة نفسك عارفه انها بداية النور، والله سبحانه وتعالى قادر يغير الاحوال. ما تنسيش ان مع العسر يسرا. هذه خطوة من الخطوات ديالنا. نتسناك في الحلقات القادمة من كلام النساء مع وفاء.